اهلا بيكم معايا في قناة بصبص والمطبخ. زي ما انتوا شايفين كده النهاردة هعمل معاكم الجاتو القمر ده. جاتو فانيليا متشكل كراميل ومانجا وفراولة وسادة كمان. يلا بينا ندخل على الفيديو ونشوف هنعمله ازاي. بصوا، اول حاجة انا هنا اختصرت بس عشان الوقت بتاع الفيديو. هنا ضربت 300 جرام من سبونج الفانيليا ومعاهم ربع كوباية مية ومعاهم 4 بيضات وفانيليا. بتضربيهم على سرعة عالية لغاية ما يدوك القوام ده وتفرديه كويس جدا في صاج 30 في 40 او صينية 30 في 40. واهم حاجة ان انتي تساوي السطح كويس جدا عشان يطلع كل السطح متساوي، حجم واحد. دي اهم حاجة في الجاتو. وبعد كده بدخله على فرن 180 وبيقعد بالظبط حوالي 13 دقيقة. شايفين بقى هنا بعد ما خبزته وخلصته وبرد، لازم اول ما بيطلع بتقلبيه على ورقة زبدة وبعدين بتغطيه بفوطة او حاجة وبلبسه كمان كيس. ومش بشتغل فيه في يعني مش اليوم اللي انا خبزته فيه اشتغل فيه، بسيبه لتاني يوم علشان اما اجي اشتغل فيه ما يتقطعش معايا ويبوظ. دي اهم خطوة. بعد كده بقشر الوش اللي انتوا شفتوه دوا. اهم حاجة في الجاتو ان لازم الطبقات بتاعته تكون بيضة وفاتحة. فبنقشر الوش وكمان بقشر القعر بتاع الكيك من تحت. بيكون برضو في طبقات غامقة كده مطرح الصاج مطرح الفرن والكلام ده. فبشيل ورقة الزبدة اللي انا كنت خابزة عليها. وبعد كده بصوا برضو في هنا ساعات بيجي في دي سبونج، ساعات بيبقى فيه حبيبات كده، فبرضو بشيلها كده بحرف المنشار بتاع السكينة علشان يكون الجاتو بتاعي من تحت ومن فوق نضيف ولونه فاتح. وكمان لما بيتقطع بيكون شكله احلى بكتير من لما تبقى الطبقات لونها غامقة من تحت. هنعمله مع بعض النهاردة ببساطة وهخليكي استاذة في الجاتو. لو انت اول مرة تعمليه او لو انت ست بيت او لو انت فاتحة مشروع زي من البيت حلويات هتعرفي تعمليه بكل سهولة، بس لازم تمشي على الخطوات مظبوطة. انا خلاص قشرت كده الوش والظهر وكنت خابزة كمان صاج تاني علشان احنا هنعمل الجاتو طبقتين. شايفين انا كنت اول ما طلع من الفرن كنت حاطه عليه ورقة زبدة فابتدى ان الوش ايه يلزق فيه وهو سخن. هبتدي ان انا اقشر الباقي اللي ما تقشرش من الورقة. بكل بساطة بايدك بتعمليه كده بيطلع على طول. والطبقة دي كمان بتبقى ملزقة كده ولما تيجي تحطي عليها الكريم شانتيه هتلاقي الكريم شانتيه مش بيلزق يعني عارفة بيزحلق. وطبقة مش مستحبة، ساعات بيبقى فيها زفارة بيض وبتبقى ملزقة كده. واحنا عايزين الجاتو بتاعنا يكون ابيض وفاتح وجميل زي ما انتوا شايفين كده. الطريقة دي حلوة جدا يا جماعة لو انتوا هتستخدموها، بس امشوا على الخطوات بالظبط في التسوية. وكمان لازم تساووه كويس جدا في الصاج اللي انتوا هتشتغلوا فيه علشان يطلع السطح بتاعه قد بعض. قلبته بقى على الناحية التانية وابتديت اشيل ورقة الخبز اللي من تحت وهبتدي ان انا اقشر الجزء اللي من تحت زي ما عملت التاني. عندي هنا بقى هنعمل الكريمة. نص كوباية سكر حبيبات عادي، وهحط 2 مج من المية الساقعة بس يكون فيها قطع تلج. وهحط باستري ده بتشتريه من عند خامات الحلويات بيدي طعم وقوام حلو قوي للكريمه. حطيت معلقتين كبار من الباستري وهبتدي ادوب ده الاول في العجان او بالمضرب الكهرباء. وبعد كده هبتدي احط الكريمه. لازم تدوبي الاول السكر مع الباستري عشان ما يخرصش معاكي. وبعد كده حطيت ربع كيلو من الكريم شانتيه. ده كريم شانتيه متحدة ريتش حلو جدا وطعمه وقوامه جميل جدا جدا وكمان بيرمي كتير. ابتديت ان انا حطيت ضربت الكريمة اهم حاجة بس من الضرب بالهواء. يعني اول ما بطلعها بديها كده ضربة بالاسباتيولا وبعد كده حطيتها في كيس حلواني عشان تسهل عليا الفرد. وابتديت ان انا اوزعها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. و
وهبتدي اوزعها واسويها كويس جدا. خلي بالك ان هي تبقى متساوية كلها قد بعض عشان الجاتو كله يطلع شكله حاجة واحدة، وكمان لما تيجي تحطي الطبقة التانية تبقى كل الحاجة متساوية. ببتدي اساوي كويس قوي الجزء دوت. خلاص كده انا سويت، وببتدي امشي كده على الاطراف زي ما انتوا شايفين. بس لما بعمل كده يعني حاولي ما تاخديش فتفتة من الكيكة وترجعيها تاني للكريمة. هبتدي بقى دلوقتي احط الطبقة التانية من الكيك. معلش هو المكان عندي ضيق بس شوية في الرخامة، بس يعني ماشي الحال، بنشتغل برضو. هبتدي اثبته بس كده واشوفه بس متساوي، احركه براحتي. هساوي الاول كل الاطراف وبعد كده بكبسه بايدي كويس قوي عشان طبقة الكيكة تمسك مع طبقة الكريم شانتيه. وبعد كده ببتدي اوزع كريمة تاني بالكيس. كيس التلاجة او كيس الحلواني بيسهل عليكي الفرد، وكمان بيخلي الكريمة بتكون سطحها قد بعض. الجاتو الفانيليا مش بسقيه، ممكن اسقي جاتو اللي هو الشوكولاتة عشان الكيك السبونج الشوكولاتة ساعات بيبقى ناشف شوية، يعني مش ناشف بس مش بهشاشة الكيك الفانيليا. فالكيك الفانيليا بيبقى هش جدا جدا، فما بيحتاجش ان هو يتسقي سيرب او كمبوت او اي حاجة. ابتديت بقى حطيت طبقة محترمة كده من الكريم شانتيه، دي الطبقة اللي هتكون من فوق. فتزودي فيها الكريمة شوية، وبعدين ابتديت ان انا اسويها كويس جدا بالسباتيولا اللي في ايدي. واهم حاجة ان هي ما يكونش فيها هواء اثناء ما انت كنتش بتحطيها، علشان تبقى ناعمة معاكي وسلسة كده في التجليس. بسويها بالطول وبالعرض، بفضل رايحة جاية بالطول وبالعرض. ولو حسيتي في جنب اعلى من الجنب بتبتدي تحطي كريمة تاني وتمشي عليها. شايفين ابتديت ان انا اساوي كويس قوي قوي. دلوقتي بقى هجيب السكرابر ده بيتباع عند خامات الحلويات عادي جدا، بيكونوا 3 مع بعض. وهبتدي ان انا ابله بس نقطة مية، وببتدي ان انا اعدي على الكريمة علشان انعم السطح بتاعها واديها شكل احلى كمان. يا ريت تكملوا بس معايا الفيديو للاخر، بجد هتستفادوا جدا جدا. معلش انا بعتذر جدا على طول الفيديو، بس بجد كل لحظة فيه هتستفادي جدا. لو انت اول مرة تعملي جاتو وعايزة تعملي جاتو، هتلاقي كل التفاصيل اللي شغلاكي وازاي تعمليه بطريقة سهلة. خلاص انا كده عملته وحطيته في الفريزر. هتاخدي الديسك وتحطيه في الفريزر على الاقل ساعتين. شايفين ليه بقى ساعتين؟ عشان ما تيجي تقطعي بالمنشار كده ما تلاقوهوش بيتحرك معاكي، وكمان يبقى مسك في بعضه كده وتقطعي الطبقات تبقى متساوية. هبتدي اخد الحروف دي اسويها. احنا عندنا هنا الصاج كان 30 في 40، فانا دلوقتي بساوي الحروف، فطبعا هيقل في المقاس. وهقول لكم كل حاجة بالمسطرة. شايفين الحروف اللي على الحروف دي بقطعها كده. طبعا دي مش بتترمي، بيتعمل منها حاجات تانية او الولاد بياكلوها، مفيش مشكلة يعني. ممكن تعملي منها كبات فانيليا، ممكن تشيليها في الفريزر لغاية مثلا ما يجيلك اوردر كبات او حاجة او تريليتشا وتعمليها. شايفين بقى الطبقات متساوية ازاي وجميلة، ولون الجاتو فاتح خالص. هبتدي بقى ان انا اعلم المسطرة دي مسطرة شغل يا جماعة، مش مسطرة الولاد اللي بيذاكروا بيها. انا هاجي من المقاس اللي هو 30، طبعا هو كده قل تمام. في العرض 30، دي القاعدة بتاعة جاتو. انا بقى لو انتي ما عندكيش مسطرة وعايزة قيسي بقاعدة الجاتو او بالنظر كده. هعملها 12 سنتي، يعني انا هقسم كده دلوقتي بالطول كده تمام. كده خدت اللي هما 12 سنتي، بقسم من عند 30 لغاية تحت.
ال40 اللي هو الجنب اللي على اليمين دوا هنشوف دلوقتي هنقسمه ازاي. يبقى هو الساق كان 30 في 40، بعد ما احنا شلنا الزوايد والكلام ده كله بقى كام؟ بقى حوالي 24 او 26. فهتقسمي ال26 او ال24 على الاتنين. هاجي بقى للي هو 40. بص هو كده 30، وادي كده حوالي يعني 10 سنتي او اقل من 10 سنتي بشوية. هاجي اقسم بقى بالقاعدة بتاعة الجاتو دي، وهعلم هنا. ليه انا بقسم ومش بقطع على طول؟ علشان انا هعمله اطعمة زي ما شفتوا في اول الفيديو. فانا جيت قسمت ال40 دول على 2، على نصين، وهاجي اقسم قدامهم الناحية التانية برضو. يبقى انا قسمتها كده على 4. والقاعدة بتاعت الجاتو هسيبها عشان هقسم بيها بقى القطعات. عندي هنا جيلو بتاع ده كراميل ومانجا، وده كمان فراولة. معلش انا قافلاه بمشبك كده وحطاه في التلاجة عادي عشان ما ياخدش اي روايح. الكراميل ده ماجيك، لكن الفراولة ده المتحدة. والاتنين بجد احلى من بعض. يعني الكراميل طعمه حلو جدا والقوام بتاعه حلو قوي في الفرد في الماجيك، والفراولة حلوة جدا. بس ساعات بروح اجيب ما بلاقيش من ده بلاقي من ده، فبجيب اي حاجة. بصوا بقى دلوقتي لازم الجاتوه سطحه هنا يكون متلج كويس جدا، علشان لما تيجي تحطي الصوصات وتبتدي ان انتي توزعيها كده بالمعلقة، بس طبعا بنبقى ايدينا خفيفة، ما الكريمة ما تروحش في قلب الصوص. فالخطوة ان انتي تبقي مسقعة الجاتوه معاكي كويس قبل ما تقطعي وقبل ما تقسمي، دي اهم حاجة. وتقدري تحطي الجاتوه اكتر من ساعتين في الفريزر، بس على الاقل يتحط ساعتين. ابتديت وزعت هنا الجيلو الكراميل بحرف المعلقة كده بالراحة، ومش بدوس جامد علشان الكريمة ما تختلطش مع الكراميل. هنا بقى ابتديت احط جيلو مانجا. بصوا لونه حلو قوي، وكمان طعمه بجد جميل جدا، وقوامه حلو. ان انت اما تطلعي جاتوه ما يبقاش كله حاجة واحدة او طعم واحد، فبيبقى طعمه حلو، وكمان شكله في التزيين بيكون حلو. فتبقي مشكلة من ديسك جاتوه. بصي شكلتي كذا كذا طعم وكذا شكل، ما تطلعيش الحاجة لون واحد وشكل واحد، لا شكلي كده ونوعي. ابتديت ان انا افرده بنفس الطريقة بحرف المعلقة بالراحة، واما بحس ان في حتة ناقصة ببتدي ان انا احط جيلو تاني. جيت هنا بقى هعمل شكل كده. بصوا بحرف الشوكة بفضل رايحة جاية كده زجزاج لغاية ما بعمل شكل كده مموج شوية. هو مش ثابت قوي علشان طبعا الجيلو كان يعني كان سايح. فتقدري ان انتي تحطي القالب الاول في الفريزر، وبعد كده تعدي عليه بالخطوط هتثبت معاكي اكتر. بس مش مشكلة، كان شكلها حلو جدا، بس انا عشان كنت مستعجلة وعايزة اكمل ما اديتش وقت للموضوع ده اكتر. هنيجي بقى على الجنبين التانيين. انا عندي هنا بقى جيلو الفراولة، هبتدي اعمل بيه خطوط، مش هحطه كله كامل كده زي ما عملت في الناحية التانية. هفضل رايحة جاية كده بخطوط رفيعة من الكيس خالص، او ممكن تاخدي حبة في كيس سندوتشات صغير، وتبتدي ان انتي تفضلي رايحة جاية تعملي خطوط كده. بس كده هوريها لكم في التقطيع بتبقى شكلها تحفة. عندي الجنب بقى الاخير، بصوا لقيت حتة كده فابتديت ان انا ازود فيها يعني. الجنب الاخير انا سبته كده سادة تمام كده قوي. شايفين بقى شكله حلو قوي ازاي؟ طبعا بعد بقى ما بحط الصوصات والحاجات دي برجعه تاني الفريزر على الاقل نص ساعة، علشان اما اجي اقطع الجيلوهات دي ما تنزلش لطبقات الكيك والكريمة ويبقى شكلها مش حلو.
هاجي بقى للمسطرة، لو عايزة تقسمي بالمسطرة فهتكون حجم القطعة 4 سنتي، 4 سنتي في طول. احنا عملنا الطول كده 12 سنتي او 11 سنتي برضو بتبقى كويسة، بس العرض بيكون 4. فانا هنا هاجي اقسم بالمسطرة او بالقاعدة، وببتدي ان انا اعلم مكان ما انا هقطع عشان اقطع على طول. وطبعا بيكون جنبي مية سخنة، كل شوية بروح اغسل فيه المنشار بتاعي اهو. بصوا بروح ان انا اغسله كويس بمية سخنة، وبرجع بنشفه وبقطع بيه. ده بيسهل قوي التقطيع، وكمان بيخلي القطعة منتظمة في التقطيع. بصوا انا هنا غلطت غلطة، كنت سرحانة ومركزة مع الكاميرا وانا بصور، فالمفروض ان دول يطلعوا 4 قطع، فانا عملتهم على 3، وكان في قطع رفيعة جدا طبعا ما نفعتش، خدتها على جنب. زودت انا في القطعة الاولانية، كنت مركزة مع الكاميرا وان انا اوريكم ازاي ان احنا بنقطع، فطلعت معايا مش مظبوطة، طلعت معايا 3 قطع، والقطعة الرفيعة دي طبعا ما ينفعش ان انا اطلعها في الاوردر، فطبعا خدناها احنا. لكن الباقي هيطلع معايا مظبوط، هتشوفوا كل الجوانب هتطلع معايا 4 قطع. ادي بصوا دول قطعة اهي، وهرجع اشطف السكينة كويس في المية المغلية، المية سخنة يا جماعة، وبنشفها وبرجع اقطع تاني. ادي كده القطعة التانية، بنزل كده زي المنشار، وادي القطعة التالتة والرابعة. شايفين طلع معايا 4 قطع هم حلوين جدا، غير التانية اللي انا سرحت فيها. وهنا كانت معوجة شوية من هنا، فابتديت ان انا اساوي الطرف بتاعها. هبتدي بقى اقطع الجنب التاني اللي هو السادة والفراولة. بصوا هو نفس الجنب اللي فيه الكراميل بنفس التقطيع، بس هنا هطلعه على 4 زي ما انتوا شايفين. ببتدي اعلم الاول من الكريمة، وبعد كده ببتدي ان انا اقطع وجنب المية المغلية السخنة اهو. بصوا بحدد كده وبثبت ايدي وببتدي ان انا اقطع. اسندي القطعة كده عشان ما تقعش معاكي ولا تميل، خلي ايدك وانتي نازلة تكون متساوية علشان ما بصوا انا قست كده تاني، حسيت ان ممكن تطلع حتة ارفع من حتة، فقستها تاني وظبطتها. ثبتي بايدك وافضلي انزلي، بلاش تنزلي حتة واحدة زي ما انا نزلت دلوقتي، لا انزلي زي المنشار علشان ايوه كده بالطريقة دي كده، علشان القطعة تبقى متساوية من الجوانب، ما يطلعش منها زوايد كيك. ادي طلعت معايا 4 قطع حلوين جدا، غير الجنب التاني اللي فيه الكراميل. وده كده الجنب اللي فيه الفراولة. ببتدي ان انا اقطع برضو بالسكينة المنشار، او لو ما عندكيش من دي السكينة بتاعت السندوتشات اللي هي المشرشرة موجودة في كل بيت، تقدري ان انتي تستخدميها برضو عادي. خلاص انا كده قطعت الجاتو عندي، طلعوا معايا 16 قطعة، حجم القطعة 4 في 11. وجبت بقى الكرتونة اللي انا هغلف فيها، وعندي هنا ورق الكب كيك هحطه من تحت. انا بصراحة مش بحب الورق الذهبي اللي من تحت ده، بيضايقني في ان لما اجي ارص الجاتو جنب بعض بياخد مساحة اكتر، فانا جبته بس ما استخدمتوش كتير. ممكن اطلعه لو دستة جاتو واحدة او حاجة قليلة، لكن هنا انا هحط عدد كتير من القطع، فعايزاهم يبقوا مزنوقين جنب بعض علشان مفيش واحدة تميل ولا تبوظ. شايفين بقى حجم القطع عامل ازاي؟ بجد حلوة جدا، حجمها كبير. شايفين طبقات الكريمة متساوية وطبقات الكيك فاتحة ازاي؟ ببتدي بقى ارص طعيمة كده جنب بعض، بشكل ومرة واحدة فراولة، مانجا، سادة، كراميل كده. بجد القطعة كبيرة وعالية، مش زي اللي بيتباع بره خالص. شايفين ورق الكب كيك فين؟ القطعة يعني تعتبر دبل من اللي بتكون في المحلات، وطبعا هشة وجميلة وطازة وطعمها حلو جدا. وكل اللي اخد من الجاتو بتاعي شكر فيه جدا جدا. بصوا انا كنت طبعا عايزة اكتر من 16 قطعة، كنت عايزة 24، فعملت ديسك تاني
وقسمته بالنص وحطيته فوق بعض. يعني الديسك كان 30 في 40 وانا قسمته 15 و15 وحطيته وعملته فوق بعض. وابتديت ان انا سويته بنفس الطريقة وعملته نفس الطريقة اللي انتوا شفتوها في الاول، بس الوش بتاعه سويته كويس، وبعد كده عملته بالسكرابر المشرشرة او ممكن بحرف الطرنش ده، عملته كده مشرشر شوية بيدي شكل. وابتديت ان انا اقطعه، برضو هيطلع معايا 8 قطع. ما هو كده الطول 40 والعرض 15. عقبال ما بتشيلي بقى الزوايد وتساوي والكلام ده كله بيبقى العرض 12. شايفين بقى حجم القطع عامل ازاي، والكريمة اللي فوق تحفة كده. والكيك كمان عالي، مش حجمه مش وحش اهو. بصوا بقى الطبقات، شايفين الجمال؟ القطعة بتتكلم عن نفسها يا جماعة. ابتديت بقى اكمل بقى رص الكرتونة بتاعتي. هما مش هياخدوا كرتونة واحدة، فانا هحط في الباقي في كرتونة تانية صغيرة. هنا بقى حطيت شوية كريمة وهبتدي ان انا ازين. بصوا بعمل كده خطوط. اعملي بقى الشكل اللي انت تحبيه. ممكن نعمل وردات كده صغيرة. اللي عليها كريمة اللي عليها مانجا مش هحط عليها حاجة. فنشكل العلبة كده ونعمل فيها اشكال بتدي شكل حلو كمان. اما بتطلعها اوردر بتكون شكلها مميز قوي. عندي بقى وحدات كريسبي من الابيض، ده بيتباع بالوزن عند اي محل مستلزمات حلويات، وفي عطارين كمان بيبيعوه. وكريسبي شوكولاتة حطيته على الكراميل. وعندي هنا توت صغنن كده برضو، آه اسود واحمر. خدت الاحمر حطيته كده. بشكل بقى اللي انت عايزاه. عندك ورق ترانسفير حطي، حابه تسيبيها ساده كده تمام، حابه تحطي مكسرات فواكه زي ما انا حطيت كده على وحدتين. كان عندي مانجا فخدت شريحتين كده وحطيتها عليها. وفي هنا كريسبي اللي هو اللولي الصغير الذهبي، ابتديت احط كده وحدات من اللولي بتدي شكل كده. شكلي بقى ونوعي براحتك، ودي بقى حاجة ليك انتي، ابداعك انتي. عندي هنا ترانسفير كان شكل كيتي، حطيت برضو منه. الولاد بتفرح بيه قوي. ودي كده شوكولاتة انا كنت عاملاها التورتة قبل كده، فلقيتها موجودة عندي في قلب الحاجات، فرحت حاطة تدي شكل. شايفين جماله بقى وحلاوته؟ وادي كده العلبة خلصت. وحطيت باقي القطع في علبة تانية صغيرة. وطبعا احنا خدنا كمان 4 قطع. يعني الديسكين اللي عملناهم الاول طلعوا لنا 18 قطعة، وبعد كده الديسك التاني طلع لنا 8 قطع، يبقى كله 24. يا رب فيديو النهاردة يكون عجبكم واكون فدتكم. لو نفسك تعملي جاتو اعملي بقلب جامد وما تخافيش. ومع السلامة.